اليوم اخترنا لكم هذا الفيديو بالضبط، هو في جبال ايتم البخت مع هذه التساقطات الثلجيه تبارك الله. يعني اخترنا لكم غير المناظر الواعره تفرجوا فيها ان شاء الله في هذا الفيديو، ومعلومات مهمه الناس اللي كيديروا الروندوني، مهمه الناس اللي كيطلعوا للثلج بالطوموبيلات ديالهم انهم ياخذوا الحيطه والحذر. طريقي مسدوده، ما نحاولش نغامر بوليداتي، حاولوا انكم تبعدوا على هذا الخطر هذا، واللي باغي يشوف الثلج يخلي الطوموبيل ديالو في البلاصه اللي ما فيهاش الثلج لتحت، ويطلعوا هو وليداتو على رجليه، ويبقى ديما ولادو حاضيهم. ياك سيوس فعلا ما تحاولوش تغامروا بشي حاجه اللي هي ممنوعه ولا غادي تشكل خطر عليكم. راه السلامه ديالكم اولويه ديال كلشي، ولكن دابا خليكم مع هذا الفيديو هذا باش تكتشفوا هذه المعلومات ان شاء الله، وتابعونا وتبارك الله عليكم، الله يعاونكم. يلا سيدي نمشيكم دابا الطريق يلا ديالنا نمشيو على بركه الله. في ظل التغيرات المناخية والتضاريس الصعيبة كيكون صعيب الوصول لهذه المناطق النائية، لكن بفضل المعدات اللي كيتوفر عليها الصديق رشيد بوصبري مكنتنا نوصلوا لأبعد نقطة داخل جبال أم البخت. منطقة أم البخت اللي كتواجد ضمن السلسلة الجبلية للأطلس المتوسط منطقة غنية بالموارد الطبيعية، لهذا غادي نتطرقوا في هذا الفيديو ونسلطوا الضوء على هذه الجبال وعلى شنو ممكن نديروا فيها. سيوس كي جاتك الجوله هنا مع صراحه الثلج؟ صراحه قليل فين كنشوف بحال هاد المناظر هادو، كنشوف في التلفازه تليفونات مشليفن او كيمدن وقليل فين كتاح لي الفرصه صراحه باش نجي نكتشف بحال هاد البلايص، ولكن صراحه ما كرهتش تقول لي زعما النوع ديال الرياضات اللي كيتمارسوا هنا في هذه المنطقه ديال زاويه الشيخ. هنا في المنطقه عندنا هنا في ام البخت كنديروا لي روندوني وكنديروا لي سكي، الرياضه ديال سكيات. وبالنسبه للروندوني، الناس اللي بغاو يجيو يديروا لا روندوني، واحد النصيحه كنصحهم انهم خصهم يستعنوا بواحد المرشد ياك اللي يكون متمكن، يكون اغريي، اون بليس يكون حافظ المنطقه وعارف المنطقه مزيان. وثاني حاجه اخرى ان يكون عندهم ماتيريال، ماشي غنجي ندير روندوني بسبرديله وسروال ديال الجن بحال هكا ولا كذا، لا ما يمكنش. خص يكون عنده واحد السروال يكون امبيرمابل، يكون سخون ياك، ويكون عنده الحوايج يكونوا كاليتي على حسب البروده، ولي ليغون يكون حتى ليغون تاهما يكونوا بيان كوبي، وبحال هاد لي راكيت دابا اللي عطيك لبستيه كيجيوك انت في لامارش. للاشاره للناس اللي كيتبعونا، انا راه جيت بسبرديله عاديه جدا، وعرفتي ما يمكنش. رشيد بوصبري الله يعطيه الخير عطاني السبرديله ديال الثلج، وعطاني هاد شنو كيتسموا هادو تيتسموا لي راكيت فوالا. وعنده هنا الصباط غورتكس يكون واتر بروف، ويكون سخون من الداخل فوالا. وهادو الدور ديالهم ان ملي كيكون السمك ديال الثلج طالع، واخا كديرهم ما كتدخلش في وسط الثلج مثلا حتى للركبه. فعلا انا سهلوا عليا صراحه المشيه، قبيله كنت معذب كندير هكا وكنمشي بحال هكا، سهلوا عليا المشيه بزاف. وهادو لي باطون، هادو كيعاونوك في الطلعه، كيعاونوك في النزله، واون ميم طون ثاني كيعاونوك حتى الا كانت شي حفره قدامك بحال هكا ولا شي حاجه بعدا كتعرفها. فعلا هذا هو الدور ديالهم. فوالا. وبالنسبه للنصيحه اللي قلت لك قبيله، بالنسبه للناس اللي غيبغيو يجيو يبقاو يديروا لي روندوني، يبقاو يردوا البال كما قلت لك، يبقاو يحاولوا ما امكن انهم يتمشاو في لي سيركوي اللي كيكونوا ساهلين، ويحاولوا يبعدوا على دوك الانجرافات ديال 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 سميتو ديال الحجار وديال الجروفه، ويبعدوا على البلاصه اللي فيها تبارك الله السمك ديال الثلج، لان يقدر يكون الله يستر شي انجراف الله يستر ديال الثلج، بحال دوك الدراري اللي ماتوا مساكن في طبقال الله يوليهم برحمه الله يرحمهم. الناس راه ديما الانسان ياخذ الحيطه والحذر. المساله دابا باش نقول واحد القضيه سيرتو دابا التقلبات ديال الطقس وهذا الشيء ديال الشتاء تبارك الله اللي ما عمرنا شفناه تبارك الله حتى هذا العام. يعني راه كان الجفاف ديال 7 سنين، يعني التربه راه كانت ناشفه. دابا ملي شبعت ماء راه تيكون الله يستر، تيكون انهيارات، تيكون لي ريسك الله يستر. كتستمر الجولة ديالنا وسط جبال أم البخت بعد ما تعرفنا على المخاطر اللي غتواجه الزوار بدون احتياطات لازمة، وكذلك تعرفنا على الرياضات اللي ممكن نمارسوها. كيشكل الغطاء الغابوي في هذه الجبال جزء كبير، وكيوفر حماية للحيوانات اللي كتعيش فيه وحتى للإنسان، بحيث كيوفر ليه الحطب يواجه به قساوة البرد الناتج عن تساقطات الثلجية الكثيفة.